يخليك. عليك يا سيدي. قول يا حبيبي قول. قول لك ايه؟ هات الآية تاني بكلمات قرآنية. يلا يا عم. حقا فيها قوي. وحدوه. يا ابن خطر تؤتي الملك من تشاء وتنزع
عليك. اللهم صل على النبي. ربنا يفتح عليك. يقول لك يا وحاول. وبعدين انت لسه ما سخنتش. لسه احنا بنبدا. يلا. قول يا حبيبي قول. تحاليل. حق. الله يرضى عليك. اصلح حاجه مولانا. تحاليل. قول يا حبيبي قول. تحاليل. اشرح صدرك الله يرضى ربنا. عليك. اللهم صل على النبي. حق يا ابن حق.
عليك. الله يكرمك يا سيدي. الله. بقول لك ايه، تجيبها تاني تمسح فيها شويه. اديها كمان شويه. الله يخليك عشان خاطري. انا بحبكم. يلا يا عم. ايجا. اللهم صل على النبي. ربنا يرضى عليك. تقوم معاك والتقربات. قول يا حبيبي وأكون نسيت. اوعى أكون نسيت. لا لا إن الله اصطفى سلام. عليك. الله يقويك. الله يرضى عليك يا حبيبي. سمع. قال
انت فني انت فني اللهم صل على النبي.
وحدوه كلكم. لا إله إلا وحدوه الله. قوي. ما حد عارف ايه اللي هيبقى الصبح. ربنا يرضى عليكم. صلوا على النبي. صلوا على النبي. ما حدش يقول لا. الله. مش فاكر انت ماكل ايه؟ قول يا سيدي قول. إن الله يرزق من يشاء بغير إن الله يرزق من يشاء بغير حساب فتقبلها ربها بقبول حسن يا سلام. كده كده وكفلها ده عليك. الله يرضى عليك. الله أكبر. الله يرضى عليك يا سيدي. الله يكرمك. عظيم. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب أولئك دعوا زكريا ربه قال رب هب
الشيخ محمد عبد العليم المرسوسي القارئ والمدير المرسوسي. يا ريس كم من واحد؟ هات يا عم الشيخ.